مرحبا، شلونكم؟ عساكم بخير. يوم ثاني صعدنا نكمل شغلاتنا ان شاء الله. اليوم اريد اقص كيل، عندي خيار همين اريد احوشه، واريد اسمد. جبت سماد كالسيوم وبوتاسيوم، وبعد عندي شلات الحديد اريد اخلي للجاردنيا ان شاء الله. اريد اعلق هذه همين العنباية وهاي شغلات ان شاء الله وياكم احنا مستمرين ان شاء الله. هذا الناس الوان الحلوة طلعت. فاهلا وسهلا. عندي هذا الكيل ما شاء الله كبران، هم لازم كله احصد منه. الكيل من جوا النبتة حصدوه، مو من فوق، حصده يصير من جوا. هذا هنا همين الكرفس ما شاء الله. والله عندي هواية هواية شغل يعني تاركتها، فما دا ألحق والله. يومية بعد شوية أصعد أشتغل بيها. ما شاء الله الطماطة كلها محملة، الخيار، الوريد. هاي سلتنا الحمد لله، كيل ونعناع ومعدنوس، خيار كلش طعمه طيب، رغم ما هو كبار يصير هذا تركي بس كلش طعمه طيب. أخذت سلل، أخذت بصل أخضر والحمد لله. ديدي.